بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. معكم مستر محمد عبد الصمد، والقناة اللي حضراتكم بتتفرجوا عليها دلوقتي اسمها قناة ايزي انجليزي، من اليمين للشمال انجليزي بالعربي وايزي بالانجليزي. ان شاء الله النهارده ميعادنا مع The Final Revision، المراجعة النهائية الخاصة بالصف الأول إعدادي The First Semester 2024، الترم الأول 2024. إن شاء الله هناخد قواعد الوحدات يا جماعة in succession، بالتوالي، تمام، او بالترتيب ان شاء الله. وكل يونت هنتكلم او هنشرح القاعده بتاعته بالتفصيل ان شاء الله، وهناخد اسئله خاصه بهذه القاعده لزياده الفهم والاستيعاب باذن الله. فهنقول بسم الله. القاعده الاولى في يونت 1 يا سنه اولى اعدادي هي قاعده زمن الماضي البسيط. وطبعا الماضي البسيط احنا كده كده او انتوا اخدتوه في المرحله الابتدائيه. طيب الاول لما بنتكلم عن اي يا جماعه اي زمن اني تنس، بنتكلم عن الفورم التكوين بتاعه، بنتكلم عن النيجيشن النفي، بنتكلم عن الانتروجاتيف كيس او الحاله الاستفهاميه. يتكون زمن الماضي البسيط طبعا من التصريف الثاني للفعل باضافه دي او اي دي او اي اي دي. طيب اذا كان الفعل ايه يا جماعه؟ فعل عادي او فعل منتظم. طيب يبقى النوع الاول من الافعال هو الافعال المنتظمه. الافعال المنتظمه دي الفعل بيكون نهايته دي او اي دي او اي اي دي. على سبيل المثال عندي بلاي يلعب، الماضي منها بلاي لعبه، تمام، انا هنا اضفت اي دي. طيب help يساعد، الماضي منها helped ساعد، تمام كده. تمام يا مستر. طيب احنا قلنا الفعل بيضاف له دي او اي دي او اي اي دي. طيب امتى بيضاف له الاي اي دي؟ هو بيقول لي هنا الفعل بيضاف له اي اي دي اذا انتهى بحرف الواي سبقها حرف ساكن. يعني مثلا لو احنا هنا حبينا نكتب مثلا كلمه، وليكن كلمه زي كراي مثلا، ثانيه واحده كده اهو، بسم الله، كلمه كراي اهي، كراي. طبعا لما بتتحول كراي هنعمل حاجة بسيطة جدا، هتقلب الواي إلى اي ثم نضيف اي دي. طب ليه مستر انت عملت الكلام ده؟ الكلام ده اتعمل يا جماعة سيمبلي عشان خاطر حاجة مهمة جدا احنا لازم ناخد بالنا منها، ألا وهي ان هنا انا عندي الواي مسبوقة بحرف ساكن وهو الار، فهتقلب الواي الى اي ثم نضيف اي دي. اما هنا في كلمة بلاي الواي مسبوقة بحرف الاي، والاي هنا صوت متحرك، فتظل الواي كما هي ثم نضيف اي دي. طبعا بحط حرف الدي فقط اذا انتهت الكلمة بحرف الاي، زي كلمة بيك مثلا، تمام. طيب هناك بقى افعال شاذة. اما اذا كان الفعل شاذ او غير منتظم، شاذ او غير منتظم، طبعا لا يضاف له لا دي ولا اي دي ولا اعدادي ولا اي اي دي، ولكن يحفظ كما هو. يحفظ كما هو. الافعال الشاذه يا جماعه هي افعال تتغير وتحفظ كما هي، وساعات الافعال الشاذه بتظل كما هي برضه. يعني ممكن الفعل الشاذ في تصريفه الثاني او في الماضي منه يبقى زي ما هو، زي كلمه كات او فعل كات، الماضي منها برضه كات والتصريف الثالث كات. في امثله كتير على الكلام ده. طب الافعال الشاذه زي مين؟ زي مثلا دو اهي، دو التصريف الثاني منها طبعا يا جماعه did اهي، دو اهي، التصريف الثاني منها did. يفعل فعل. وست التصريف الثاني منها sat. وبيلد التصريف الثاني منها built. باي الماضي منها bought او التصريف الثاني، الماضي هو التصريف الثاني. sell يعني يبيع، sold باع. go went جو يذهب، وانت ذهب. كده يا جماعه احنا عرفنا النوعين من الافعال في الماضي البسيط، الافعال المنتظمه والافعال الشاذه او الغير منتظمه. تمام كده. ثانيه واحده معايا حضراتكم. ننتقل للجزء اللي بعد كده بسم الله، الجزء الخاص بفيرب تو بي في زمن الماضي البسيط. فيرب تو بي، وفيرب تو بي في الماضي البسيط يا سنه اولى اعدادي دي وضع مختلف او شكل خاص. يعني ايه الكلام ده يا مستر؟ طيب له شكل خاص في زمن الماضي البسيط ويحفظ كما هو. طيب احنا قلنا فوق في افعال منتظمه وفي افعال شاذه. فيرب تو بي بقى نحفظه بالشكل اللي قدامنا ده بالظبط، ان وي ويو وذي وضمائر الجمع او الاسم الجامع بياخد وير معناها هنا كانوا او كنا او كنتم من الجامع. طيب وعندي اي وهي وشي وات، والاسم المفرد بياخد واز معناها واز هنا معناها يا جماعه كان للمفرد. يبقى انا عندي وي ويو وذي والجامع بياخدوا وير، اي وهي وشي وات بياخدوا واز. تمام كده يا جماعه. ده شكل فيرب تو بي او فعل يكون في زمن الماضي البسيط. طيب استخدام زمن الماضي البسيط، بيقول لي هنا يستخدم زمن الماضي البسيط للتعبير عن حدث تم وانتهى في الماضي، حاجه بدات وانتهت في الماضي. على سبيل المثال لما نقول he visited his uncle last week، هو زار عمه الاسبوع اللي فات. طيب انا عندي هنا يا جماعه كلمه last week انا بحب اسميها دايما، عندي بقول للطلبه كده بسميها لاستات. يعني إيه مستر محمد لاستات؟ يعني اي حاجه فيها لاست او لاست. على فكره لاست ويك الاسبوع الماضي، لاست مانث الشهر الماضي، لاست يير العام الماضي، كل دي كلمات داله على زمن الماضي. فهنا بنقول هو زار عمه
الاسبوع الماضي، وبدا حدث تم وانتهى في زمن الماضي، وهنلاحظ ان visited فعل ماضي هنا منتظم منتهي بايدي. تمام. النقطه اللي بعد كده يا سنه اولى اعدادي معايا، الا وهي النفي. ازاي انفي في زمن الماضي البسيط؟ ازاي انفي في زمن الماضي البسيط؟ قال لي ببساطه كده، لما بتيجي تنفي في زمن الماضي البسيط بتحط الفاعل زائد did not او didn't زائد مصدر الفعل. طيب، آه في طريقه تانية للنفي، قال لي ممكن الفاعل زائد was not او were not، اللي هي ممكن تبقى wasn't في الاختصار او weren't، مكان الاو بحط فاصله. طيب، في طالب ممكن يقول لي يا مستر محمد، طب انا انفي ازاي؟ بانه طريقه فيهم. بص، did not لازم وراها الفعل في المصدر. لما تقول didn't يبقى في مصدر الفعل. على سبيل المثال اهو، I didn't go to school yesterday. I didn't go to school yesterday. انا لم اذهب للمدرسه بالامس. طبعا yesterday كلمه داله على زمن الماضي، وعندي الفاعل هو I ثم didn't ثم المصدر هنا go. لكن بصوا تحت، لما نفيت ب wasn't قلت he wasn't happy yesterday. اللي جه بعد wasn't ايه؟ حد بيقول لي يا مستر دي صفه. يبقى wasn't تتبع هنا بصفه. تمام، يعني هو لم يكن سعيدا بالامس. تمام، ولكن لما قلت didn't لازم ورا didn't يا جماعه ياتي فعل ويكون مصدر. يعني didn't go, didn't play, didn't eat, didn't swim. اما اذا لقيت صفه او اسم او حرف جر زائد اسم، بختار wasn't مع he وشي وات واي والمفرد، وورنت مع وي ويو وذي والاسماء الجمع. طيب تمام كده النفي. ندخل بعد كده يا جماعه على السؤال. السؤال في زمن الماضي البسيط، والسؤال يا جماعه في زمن الماضي او في اي زمن بيكون نوعين. يعني ايه يا مستر بيكون نوعين؟ يعني سؤال بيكون بسميه yes or no questions، سؤال بيبدا بهل، او سؤال بيبدا بكلمه استفهام. طيب، انا عندي لما احب اسال في زمن الماضي البسيط ممكن اسال بدid، هتبقى did زائد الفاعل زائد مصدر الفعل. طيب على سبيل المثال، did you go to school yesterday؟ طبعا yesterday بالامس كلمه داله على زمن الماضي. يعني هل انت ذهبت الى المدرسه بالامس؟ خد بالك وجود did يستلزم وجود هنا مصدر. يعني انت هتقول yesterday المفروض تبقى هنا went الماضي من جو، ولكن هنا في did، والقاعده بتقول اهي did تمام زائد الفاعل زائد ايه؟ تمام، زائد مصدر الفعل. طيب، يبقى انا عندي هنا did زائد الفاعل زائد المصدر. طيب الاجابه بتبقى yes or no. لو هو راح المدرسه اقول yes I did. لو انت رحت هتقول يس وهتحول يو لاي عشان انت بترد عن نفسك، وهتجيب هنا did yes I did. لكن لما تقول نو تقول نو I didn't. وطبعا انت بتقول didn't ليه مع انك هنا قلت did؟ لان هنا يا جماعه يس اثبات وهنا نو نفي، ونو النفي بتاخد ايه؟ didn't. نو I didn't لا لم افعل. طيب في طريقه تانيه للسؤال، قال ممكن تسال بواز او وير. لو لقيت في الجمله في واز وير اسال بيهم، بيكون معناهم علم، وبيجي وراهم الفاعل ثم باقي الجمله. was he at the cinema؟ لو افتكرتوا من شويه ولو كنتوا فاكرين لما اتكلمنا عن wasn't weren't قلنا يجي وراها صفه، ده في النفي، او اسم او حرف جر زائد اسم. هنا برضو لما تسال بواز هتبقى was زائد الفاعل. لاحظوا كده ادي حرف جر اهو اللي هو at ثم اسم هي ذا السينما. لكن لما سالت بديد كان بعد الفاعل تمام في مصدر، بعد ديد في مصدر، وبعد ديد انت في النفي في مصدر. اما was او were ورا منها فاعل ثم صفه او اسم او حرف جر اهو زي at زائد اسم هي ذا السينما. was he at the cinema؟ هل هو كان في السينما yesterday؟ طبعا لو هو كان موجود هقول yes، واجيب واعمل عمليه المقص اجيب he في الاول و was هنا، يبقى yes he was. ولكن لما اقول no هقول no he wasn't. وطبعا بقول wasn't ليه؟ قلنا عشان هنا في no، ونو يعني لا ولا يعني نفي. لكن هنا انا قلت was بس ما نفتش عشان هنا يس ويس يا جماعه نعم، ونعم يعني اثبات. ده بالنسبه يا جماعه للسؤال بهذا. طيب ثانيا السؤال بكلمه استفهام. طب لو في كلمه استفهام هسال بيها، يعني ايه يا مستر محمد كلمه استفهام؟ زي مثلا where اهي، where يعني اين، تمام، او what يعني ما او ماذا او who او why او where اللي هي اللي موجوده هنا. تمام، اعمل ايه؟ قال لي ببساطه انت كنت بتقول فوق did زائد الفاعل زائد مصدر، حط بقى كلمه استفهام. يبقى كلمه استفهام زائد did زائد فاعل زائد مصدر. طب لو هتسال سؤال والجمله فيها was where، مش كنا بنقول فوق was او where زائد الفاعل زائد باقي الجمله او حرف جر زائد اسم؟ هتحط كلمه استفهام، يبقى كلمه استفهام زائد was او where زائد الفاعل، وهنا زائد نقط. وانا بفضل انك تقول بعد الفاعل لا اما صفه لا اما اسم لا اما حرف جر زائد اسم سنة أولى إعدادية شطار. طب ناخد المثال أهو، واحنا قلنا where did you go yesterday؟ اهي كلمة استفهام زائد did زائد فاعل زائد مصدر go. تمام، أين ذهبت بالأمس؟ طبعا أنا برضو عايز أرد على السؤال ده، ممكن يجي في محادثة. هحول يو طبعا لأي وهحول جو إلى went. ليه حولت جو لwent؟ لأن فوق كان في did فكان لازم يكون في مصدر، لكن تحت هنا الإجابة ما فيهاش did، يبقى الفاعل زائد التصريف الثاني للفعل.
يعني الماضي من go، يبقى I went ذهبت، تمام، أو I went to the cinema، ذهبت إلى السينما. تمام كده يا سنة أولى إعدادي. طيب إن شاء الله بإذن الله عن السؤال مثلا بوز أو where، أو كلمة استفهام لما يكون في الجملة في was where، هنعمل إيه بالظبط؟ هتبقى كلمة استفهام زائد was أو where زائد فاعل. بصوا هنا yesterday أنا بعتبرها اسم، مش إحنا قلنا كلمة استفهام أهي فوق، زائد was أو where زائد الفاعل. وبعد كده نقط، احنا قلنا بعد النقط ممكن نحط في حالة وجود was where نحط بعد الفاعل، او لازم يكون بعد الفاعل صفة او اسم او حرف جر زي الاسم، ما بيكونش فيه مصدر على عكس did. did لو موجودة يبقى ورا منها فاعل ثم ورا منها مصدر الفعل. طيب where were you yesterday، اين كنت انت بالامس. هنلاحظ هنا يا جماعة كلمة استفهام اللي هي where، ثم where اللي هي بمعنى كنتم او كنا، ثم الفاعل، ثم هنا yesterday بالامس. ويسترداي يا جماعه يعتبر هنا اسم، لا هي صفه ولا هي حرف جر. يبقى اين كنت انت بالامس. فرد طبعا قال I was، انا كنت at the cinema، كنت في السينما. لما رد حاول يقول I، تمام، عشان انت بترد عن نفسك بتقول I. وطبعا I of course ما بتاخدش where، بتاخد was. يبقى were you في السؤال تحول I was في الاجابه لو كنت بكلم مفرد. I was at the cinema، انا كنت في السينما. وهتلاحظوا برضو بعد was جه حرف جر اهو زائد اسم، حرف الجر اللي هو ات، والاسم اللي هي ذا سينما. طيب هنا بقى نصل للكي ووردز او الكلمات الداله على زمن الماضي البسيط. الكلمات الداله على زمن الماضي البسيط وهي يا جماعه yesterday بمعنى بالامس، ago بس قبل منها مده زمنيه، in 2010 في عام 2010، مش لازم 2010 بس، لا ان وسنه ماضيه، ممكن in 2023 في عام 2023، انا في 2024 يبقى 2023 دي برضه ماضيه. in 1998 عام 1998 ده برضه يا جماعه سنه ماضيه. ايه تاني once ذات مره، لو حد بيحكي حكايه وقال once ذات مره او one day تعتبر دي هيسرد قصه، والقصه بتكون حدثت في الماضي. طيب اللاستات بقى حبايب قلبي دول انا بحب اسميهم دايما، قلنا اللاستات. لاست بمعنى السابق او الماضي، لاست نايت الليله اللي فاتت، لاست ويك الاسبوع اللي فات، لاست مانث الشهر اللي فات، لاست يير العام اللي فات، لاست ماندي الاثنين اللي فات. باي حاجه معاها لاست يبقى دي كلمه داله على زمن الماضي البسيط. ناخد امثله. I went to the cinema last night، ذهبت الى السينما الليله اللي فاتت. فكلمه لاست دي داله على زمن الماضي، عشان كده انا جبت هنا went الماضي من go. المثال الثاني I played football yesterday، انا لعبت كرة قدم بالامس. طبعا بالامس yesterday بالامس كلمة دالة على زمن الماضي، فجبت الماضي من play، هي فعل ماضي منتظم منتهي بايدي، فبقيت played الفاعل زائد التصريف الثاني للفعل. تمام كده. احنا كده شرحنا القاعدة بالتفصيل اللي هي القاعدة الخاصة بالماضي البسيط. فدلوقتي ان شاء الله هنتكلم باذن الله، او هنحل مع بعض وهنطبق ما تعلمناه ان شاء الله، او اللي ركزنا عليه واحنا بنحل احنا بنشرح القاعده ان شاء الله الرحمن باذن الله. طيب انا عندي السؤال الاولاني يا جماعه بيقول ايه هنا. 2 months ago يعني منذ شهرين، واحنا قلنا ago تسبق بمده زمنيه ودي كلمه داله على زمن الماضي. I not helping out، طبعا I انا عايز التصريف الثاني للفعل. برافو سامع حد بيقول started، ممتاز started. نمبر 3 السؤال بيقول ايه did you not your homework last night. طب last night كلمه داله على زمن الماضي، ولكن لو في did هيبقى did فاكرين، تمام، did زائد الفاعل زائد المصدر. المصدر هنا مين؟ اصل الفعل بدون اضافه. طبعا هو يا جماعه هيبقى هنا الاجابه الصح هتبقى do. طيب نمبر 4 my dad ابويا made toys، عمل لعب او صنع العاب and I not him. طب كلمه and يا جماعه عشان تبقوا عارفين من حروف العطف، and دي معناها و، لو سبقت بفعل ماضي هتتبع بفعل ماضي. يعني ابويا صنع العاب وانا ساعدته، تمام، يبقى انا عايز فعل ماضي، وهنا الفعل الماضي هو helped. تمام. نمبر 5 the coach المدرب سيد قال I know a talented football player. قال المدرب ان انا لاعب كوره موهوب، او ان انا كنت لاعب كوره موهوب. طبعا هنا بتاخد مين؟ تمام، بتاخد was وسبق، وطبعا طبعت بصفه. احنا قلنا was فاكرين was word يجي ورا منها صفه او اسم او حرف جر زائد اسم. وكلمه talented footballer او football player يعني لاعب كره قدم موهوب، كلمه talented دي صفه، يبقى هنا بتاخد was. طيب نمبر 6 last summer الصيف اللي فات was great كان رائع. I know football every day. طب الصيف اللي فات دي كلمة دالة على زمن الماضي، فأنا عايز التصريف الثاني للفعل. ممتاز جدا، طبعا هيبقى played. ممتاز سنة أولى إعدادي. بيقول إيه السؤال رقم 7؟ بيقول بسم الله what did you not at school this week. what did، طيب كلمة استفهام فاكرين زائد did زائد فعل، تمام، زائد مصدر. فين المصدر هنا يا جماعة؟ أصل الفعل بدون إضافة
تمام، اول واحده learn، هنا في اضافه للاس، هنا في الاي دي، هنا في الاي ان جي والمصدر اصل الفعل قبل ما يبقى ماضي او اصل الفعل بدون اضافه. نمبر 8، yesterday بالامس I not، yesterday كلمه داله على زمن الماضي، فانا عاوز الماضي من الافعال دي. طبعا الماضي هنا هو did، الماضي من do. yesterday بالامس برضو I not at a community garden، بالامس انا عايز اقول تطوعت في حديقه المجتمع. طيب انا عايز فعل ماضي، الماضي هو التصريف الثاني من الفعل volunteer، يبقى volunteered، فعل ماضي منتظم بمعنى تطوع. نمبر 10، yesterday بالامس I not stories using AI، AI اللي هو artificial intelligence الذكاء الاصطناعي، معناها ان انا كتبت قصص. طبعا yesterday بالامس انا عايز فعل ماضي، انتم مذاكرين عارفين ان رايت فعل ماضي شاذ ريجولار، الماضي منه تمام wrote، الماضي منه wrote. ممتاز يا سنه اولى اعدادي. طيب كده يا جماعه دي اهم اسئله مين؟ اهم اسئله كتاب الطالب اللي موجوده في كتاب المدرسه عندكم. طب ننتقل بعد كده لمين؟ ننتقل الى اهم اسئله لونج مان. بسم الله. طيب عندي هنا السؤال الاول بيقول غادة went to her garden and not a nice time there. احنا اتفقنا مع بعض ان and وهي من حروف العطف، لو الفعل اللي قبل منها ماضي لازم الفعل اللي بعد منها يكون ماضي، ولو الفعل اللي قبل منها مضارع اللي بعد منها برضه هيكون مضارع. يبقى غادة ذهبت الى الغردقه وقضت وقتا جميلا هناك، يبقى spent الماضي من spend، فعل ماضي شاذ. I'm sorry I'm so sorry، انا اسف جدا I not to bring your camera، انا اسف انا نسيت احضر الكاميرا بتاعتك. هو بيتأسف على حاجه عملها في الماضي. طبعا forget الماضي منها forgot، الجمله هنا معناها يا جماعه انا اسف جدا لقد نسيت او نسيت ان انا احضر لك الكاميرا بتاعتك. نمبر 3، who did you not to the wedding، كلمه استفهام زائد did زائد فاعل زائد مصدر. فين المصدر في الاربعه دول؟ طبعا يا جماعه مصدر اصل الفعل وهو go. نمبر 4، do you know who not the radio، هل تعلم من نقط الراديو؟ طب الراديو ده هو عايز اقول مين اخترع الراديو؟ الراديو ده اختراع كان في زمن الماضي، يبقى انا عايز فعل يدل على الماضي، لان مش هقول مين اللي هيخترع الراديو، الراديو خلاص تم اختراعه. يبقى طبعا هو invented، من اخترع الراديو، فعل ماضي منتظم ينتهي باي دي. نمبر 5، I didn't answer the questions، the question لم اجاوب على السؤال. but كمال، ولكن كمال فعل، هو عايز يقول كده انا ما جاوبتش على السؤال بس كمال جاوب على السؤال. طيب يبقى كمال طبعا عمل حاجه في زمن الماضي، هيبقى طبعا did of course، هتبقى did. طيب يبقى الجمله بتقول ايه تاني يا جماعه مع بعض كده؟ بيقول انا نقط الى حفله ميلاد صديقي ولكني كنت مريضا، لاني كنت مريض يبقى انا لم اذهب، لم اذهب. طب انا عايز انفي في زمن الماضي، تمام. وعلى فكره واحد يقول لي طب ما وانت دي ماضي برضه، اقول له ممتاز، بس المعنى ما بيقولش كده. هو بيقول ينفع اقول لو انا حطيت وانت مثلا واخترت وانت اقول انا ذهبت الى حفله يوم ميلاد صديقي لانني كنت مريضا؟ لا طبعا انا لم اذهب. طب انا عايز انفي في زمن الماضي، النفي في زمن الماضي تمام، الفاعل زائد didn't زائد المصدر. طب ليه اخترت الماضي؟ عشان في هنا حاجه بتدل على الماضي. حد يقول لي هي بقى ده ما فيش يسترداي يا مستر، مفيش لاست يا مستر، مفيش وانس يا مستر، لكن في كلمات واز، كنت مريضا ماضي، يبقى انا عايز فعل ماضي او نفي في ماضي، يبقى دي الانتجو. نمبر 7، the pharaohs الفراعنه نقط different habits، الفراعنه دول جمع يا جماعه. طيب والفراعنه دول لو هنتكلم عنهم يبقى هنتكلم عن حاجه في زمن الماضي. الفراعنه كان عندهم هوايات مختلفه. طبعا هاد الماضي من هاز وهاف وهافن. نمبر 8، it's not very hot when I reached Aswan. طيب انا عندي when I reached Aswan، it هتاخد ايه في زمن الماضي في verb to be؟ طبعا هتاخد was. اوكي it was. نمبر فاتن نقط that expensive mobile phone because she had very little money. طيب هي فاتن هنا نقط الموبايل الغالي ده لان كان الفلوس عندها او ما كانش معاها فلوس كتير، كانت فلوسها قليله، يبقى هي لم تشتري. طيب خلي بالكم ساعات بيجيب لك حاجات محيره شويه. يعني ايه؟ اول حاجه انا عندي هنا هات، طبعا دي فعل ماضي، الماضي من هاف وهاز. طيب يبقى انا عايز برضو هنا حاجه تدل على الماضي. انا هستبعد طبعا بايز مش هتنفع لان دي مضارع بسيط، ودونت باي ده برضو مضارع بسيط. فانا عندي didn't باي ماضي بسيط منفي، وبوت ماضي بسيط مثبت التصريف الثاني من باي. طب يا ترى هي فاتن اشترت الموبايل علشان غالي او كان معاها فلوس قليله عشان هو غالي، ولا ما اشتريتوش لغلو ثمنه لان الفلوس اللي معاها كانت قليله؟ طبعا هي لم تشتري الموبايل الغالي لان فلوسها كانت قليله، يبقى هتبقى didn't buy الفعل زائد didn't زائد المصدر. نمبر 10، I looked for my watch everywhere، دورت على ساعتي في كل مكان but ولكن I not it. طبعا looked ده ماضي بحثته، يبقى ولكني طبعا بدل ولكني يبقى ده تناقض يا جماعه، يبقى انا بحثت ولكني لم اجدها. طب لم اجدها ده ماضي يبقى didn't find. بعد كده نمبر 11 ونمبر 12، the news I received
the news I received الأخبار اللي تلقيتها not untrue I couldn't believe it. طب الأخبار اللي تلقيتها كانت غير صحيحة لاني لم اصدقها او لم استطع ان اصدقها. طيب يبقى هقول ايه؟ الاخبار دي يا جماعه لا تعد، والذي لا يعد يعامل معامله المفرد. يبقى اقول the news I received was untrue. was untrue. طيب نمبر 12 اخر سؤال عندي بيقول why not to the club؟ قال له because I was too busy لان انا كنت مشغول. وعايز اقول له لماذا لم تذهب للنادي؟ قال له ان انا كنت مشغول. طب كلمه استفهام زائد did زائد فعل زائد مصدر في الاثبات، وكلمه استفهام زائد didn't زائد فعل زائد مصدر في النفي، هيبقى why didn't you go؟ هنا مش هيقول له يا جماعه why did you go؟ لماذا ذهبت الى النادي؟ انت ليه رحت النادي؟ هيقول له لان انا كنت مشغول. لا، يبقى هو ما راحش عشان مشغول. يبقى لماذا لم تذهب الى النادي؟ يبقى why didn't you go؟ لماذا لم تذهب الى النادي هي الإجابة الصحيحة. وطبعا ممكن أسأل بكلمة استفهام زائد did زائد فاعل زائد مصدر في حالة وقوع الفعل، أو كلمة استفهام زائد didn't زائد فاعل زائد مصدر في حالة عدم وقوع الفعل. وهنا الفعل لم يقع لأنه كان مشغول فما راحش النادي. وكده يا جماعة احنا خلصنا أو نهينا كل الأسئلة المتعلقة بيونت 1 وقاعدة يونت 1 الخاصة بزمن الماضي البسيط. وإن شاء الله للحديث بقية. تنساش تشترك في القناة وتفعل زر الجرس وشير everywhere. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك.